ذئب يتنزه في إحدى حدائق الزلفى. وإليكم تفاصيل الخبر. تداول مستخدمو مواقع التواصل الاجتماعي مقطع فيديو يظهر ذئبا وهو يتجول داخل أحد المتنزهات في حدائق الزلفى. وأظهر مقطع الفيديو الذئب وهو يسير وسط الألعاب والحدائق في المتنزه، بينما لفت أحد المواطنين إلى أن هذا حيوان القيود وليس ذئبا. من جانب آخر، عبر أحد المواطنين عن قلقه من انتشار مثل هذه الحيوانات الخطرة في المتنزهات والأماكن العامة التي تجمع الأطفال، مستنكرا من يسخر من ظهوره في مثل هذه الأماكن، قائلا: ترى موسى لحديقة لو في أسرة وأطفال وإيش كان بيصير، وهل وقتها راح نضحك وواحد يقول يجي ألعب معاه وغيره وغيره إلخ. بدوره نشد حساب يدعى كوكبة بضرورة إبعاد مثل هذه الحيوانات عن أماكن السكن، قائلة: هذه الحيوانات أصبحت محمية بموجب القانون، لذلك نرى عودتها وتكاثرها، بس يا ليت في جهة تتكفل بنقلها لأماكن بعيدة عن السكن. الحقيقة فعلا حاجة مخيفة إنك تكون مع أسرتك وتشوف حاجة زي كده. الناس تاخد بالها كويس جدا من الأمور اللي زي دي. حفظ الله الناس جميعا، وشكرا لكم والسلام عليكم ورحمة الله.